السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. هاد المرة بوزنيقة حي الوفاق، واحد الشقق اللي فيها هذه الشقة، يعني كاين متراجات مختلفة. هذه اللي كنوريكم دابا فيها 72 متر كما كتشوفوا. ال décoration داكشي رائع، يعني لا من العود ولا من الزليج ولا من الصباغه ولا كل شيء. Les accessoires، يعني داكشي شيك. هذا البالكون كاين la clim، هاد الشقق فيهم la clim، كاين التلفازه، الكوزينة équipée من ماكينة الصابون، la hotte، la plaque كما كتشوفوا. حاجة يعني هذا الدوش، حمام، المراية، يعني حاجة moderne بال infrarouge. هذه la cuisine، كاينه الثلاجه، la plaque، la hotte، يعني كله. وهذا un autre balcon دايرينو بحال un couloir مسدود حتى هو، فيه بلاصة la machine à laver، يعني محيده لك من la cuisine باش كتعطيك l'espace. فيها جوج الغرف والصالون والحمام والكوزينه، كاين ال placard وال séjour كما كتشوفوا. هاد ال décoration في la cuisine يعني حاجة زوينة. ومرحبا بكم في بوزنيقه.